حندرب حتى الاطفال الصغار للدفاع عن نفسهم، للدفاع عن شعبهم وعن ارضهم. حيتواصل المد للتهيئه للقتال لسنين طويلة لحد ما نضمن انه حجم التآمر حول السودان والمهددات الخارجية اللي هي بتغذي المهددات الامنية الداخلية اختفت تماما من على الوجود ومن على حول وذاكره الامة السودانية وذاكره قوى الشر. نحن حقيقة سعيدين بزيارتكم وانتم من ضمن القوى السياسية، ونحن نؤمن تماما بانه قوة الدولة الشاملة اللي هي بتتكاتف وتتناغم وتنسجم مع بعض عشان ما تتحد في وحده عضوية واحدة لبناء الوطن. بخلاف هذا الطريق ما في اي امه بنت نفسها بخلاف هذا التلاحم. قوة الدولة الشاملة هي القوة السياسية، القوة العسكرية والامنية، القوة الاقتصادية، القوة الاجتماعية، القوة الثقافية والعلمية والتكنولوجية. إذا ما ديل كلهم تشابكوا، ما في حاجة في العالم الحديث، ما في حاجة اسمها أنت قوة سياسية، أنت قوة سياسية أنت ما تحكم، أنت قوة عسكرية برا السياسة، أنت قوة اقتصادية اللي بيخليك تتكلم في السياسة شنو، ما تتكلم في الأمن شنو، أنت لا، أنت قوة اجتماعية ما تتكلم في السياسة، ما تتكلم في الأمن. يا أخوان، الكلام ده كلام بتاع عصر سابق. تلاحم قوة الدولة الشاملة هو اللي بيبني الدولة. لابد من إصلاح في المنظومة الحزبية إذا نحن فعلا نحن دايرين تداول سلمي للسلطة. أنا واحد من الناس داير تداول سلمي للسلطة، لكن بخاف من السلطة دي أديك ليها، لأنك أنت حزبك ده ما مؤهل التأهيل الكافي لإدارتها بالصورة الديمقراطية، لأنك أنت أساسا في حزبك ما مطبق الديمقراطية. في يا أخواننا أشياء صغيرة لابد انه الناس تقعد في الوطا تحلحلها.